السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. اليوم بإذن الله بسوي سندوتشات خفيفة، بحشيها بجبنة الحلوم، بالبيستو، سواء بيستو بالريحان أو بيستو بالطماطم، وبحشيها بالخس. الطريقة بالمرة سهلة. ممكن تسوون أي عجينة فطاير أنتم معتمدينها، بعدين تضيفون لنفس العجينة، تضيفون لها إما زيتون، إما النعناع، إما الزعتر البري أو الزيتون الأسود. بوريكم طريقتي الآن وإن شاء الله تعجبكم. هنا حطيت 5 أكواب دقيق أبيض متعدد الاستعمالات، وأضفت له ملعقة كبيرة من الملح، وأضفت له 5 ملاعق كبيرة من الحليب البودرة. وهنا حطيت كوب ماء، احتمال إني أزيد، وأضفت له ملعقة كبيرة خميرة فورية وملعقتين كبيرة سكر. لو تلاحظون هنا تضاعف حجم الخميرة، معناته إن الخميرة حية وناجحة. وهذه الطريقة لازم تسوونها قبل ما تبدون بالمعجنات، تكتشفين إذا كانت خميرتك تنفع أو ما تنفع. عندي هنا نصف كوب زيت نباتي. الإضافة اللي بضيفها للعجينة اللي هي الزيتون الأخضر، اخترت النوع هذا معه شطة حارة، طحنته طحن خشن زي ما تشوفون هنا. وبضيف له اللي هو زعتر البري، وهذا اختياري زي ما قلت لكم. ممكن تضيفون الزيتون الأسود، زيتون أخضر، فلفل حار، النعناع، الزعتر البري، بهارات إيطالية، أي. اللي بسويه الآن إني بضيف خليط الخميرة والزيت والزيتون والزعتر البري، بضيفهم للعجينة هنا وبعجن لحد ما تطلع عندي عجينة طرية متماسكة. لابد تكون طرية علشان تطلع هشة وتطلع منفوشة، ما يصلح العجينة تكون قاسية. الآن هنا بعد ما أضفت كل المكونات، أشغل العجانة، بشوف إذا تحتاج ماء بضيف لها ماء بالتدريج. بسم الله. هنا بعد ما خليتها بالعجانة تقريبا 5 دقايق، ولو تلاحظون هنا إذا مسكتها ما تلصق العجينة، معناته إنه خلاص صارت جاهزة. على فكرة يا بنات، ترى أنا حطيت كوب و3/4 ماء، هو على حسب نوع الدقيق، يعني ممكن كوب ونصف ماء، ممكن كوب و3/4. حطيتها الآن بزبدية مدهونة بالزيت من فوق وتحت علشان ما تتكون قشرة من فوق. أدخلها الآن مكان دافي، والأفضل يكون مظلم عشان أضمن سرعة التخمير. بخليها تقريبا من نص ساعة ل40 دقيقة، بعدين نرجع نخبزها مع بعض. وهذه العجينة قسمتها قسمين، بسوي قسم بعدين بسوي القسم الثاني. الآن فردت العجينة، لو تلاحظون هنا سميكة، لأني أبغاها تكون ساندويش أحشي فيها، فهذا هي السماكة المطلوبة. الآن باستخدام القطاعة بقصصها لمربعات صغيرة، ممكن تقطعونها مستطيلات، أو إذا أنتم حابين سندوتشات دوائر على حسب رغبتكم. وهنا بعد ما انتهيت من كل الكمية بحطها بالصينية عشان تخمر، وبكمل العجينة الباقية. وهذه الدفعة الثانية خلصتها. الزايد اللي تشوفونه هنا هذا بعجنه مرة ثانية وبعيد تشكيله، يعني ما ارمي ولا شيء. الآن بغطيها وبخليها بمكان دافي تخمر مرة ثانية لمدة تقريبا 20 دقيقة، وبعدين ارجع اخبزها. لازم يتضاعف حجمها عشان تطلع عندنا هشة ولذيذة. لو انتم حابين تكون القطع كلها متساوية، ممكن تستخدمون قطاعة، سواء كانت قطاعة مشرشرة او القطاعة المستقيمة. بوريكم الآن. بسم الله. تطلع عندنا بشكل متساوي. وهنا شكل قطاعة مشرشرة. هذا هو شكلها. فأنتم أي طريقة تقطيع أنتم حابينها اعتمدوها. هنا تلاحظون شكلها متساوي ومرتب، كلها بنفس الحجم. بعد ما تركتها تقريبا من 20 ل 30 دقيقة تضاعف الحجم مثل ما انتم شايفين. الآن بدخلها الفرن مسبق التشغيل، الحرارة تكون وسط من تحت وفوق. وهنا بعد 4 ساعة تقريبا ما شاء الله تبارك الله تحمرت من فوق وتحت، والريحة جدا شهية.
وفتحت لكم واحدة عشان تشوفون شكلها من الداخل، منفوشة ومستوية، أول مرة طرية. أما بالنسبة لحشوة السندوتشات فعندي هنا جبنة حلوم، أي جبنة حلوم، لكن النوع هذا يجي مع الريحان ومخصص للشوي بحيث إنه ما ينشف. وبستخدم بيستو الطماطم، تقدرون تستخدمون اللي هو بيستو الريحان، وبستخدم الخاص اللي يجي بالشكل هذا يعطي منظر جمالي أفضل. وبالنسبة للحشوة لكم الخيار بأي حشوة أنتم حابينها أو معتمدينها. هنا حطيت زبدة، ممكن تحطون زيت زيتون، بعدين تحمرون جبنة الحلوم على الوجهين بس، وبعدين تطلعونها نحشي بها سندوتشات. وبكذا انتهت وصفة اليوم، سندوتشات الزيتون والزعتر المحشية بجبنة الحلوم وبيستو الطماطم. الوجبة بالمرة لذيذة، ذقناها ومرة عجبتنا. إن شاء الله تكون عجبتكم. علينا وعليكم بألف صحة وعافية. بس عندي ملاحظة بالنسبة لجبنة الحلوم، ذوقوها، لو حسيتوا انها مالحة انا انصحكم انكم تنقعونها قبل، بعدين تصفونها من الماء، بعدين تشوونها. اللي حاب يكون طعم الملح واضح بدون تنقيع. فتحت لكم واحدة بس اوريكم شكلها من الداخل. الخبزة بالمرة طرية وطعمها لذيذ. بكتبها اليوم إن شاء الله بإذن الله، وأنزلها حساب الانستغرام، وأنتم تفننوا بالحشوات.